بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الفيديو هذا أنا مسويه حق الأشخاص اللي ودهم يقطعون سجاير. طبعا هذا اللي تشوفونه الراوخ، هذا موجود بالبقالات بالجمعيات. ركزوا على شغلة، في دهون مشبعة هني. حلو، هذه أهم ميزتكم فيه. أول ما تي طبعا تاخذ الراوخ هذا اللي موجود بالبقالات أو موجود بالجمعيات، سعره جدا مناسب. طبعا تاخذون السجاير هذا، والله يكفيكم شرها، طلعون سيجارة يكون مبطل طبعا الراوخ، تحطون السيجارة فوقه، تيون تحرقون جزء بسيط من السيجارة. لاحظ راح تشوف دخان يطلع لونه مختلف عن لون الأدخنة الباقية. تحرق سيجارة ثاني مرة. طبعا بالحرقة هذه الدهون المشبعة كلها راح تصعد بالسيجارة. بعد ما تولع السيجارة تمسكها للأعلى تحطها بطيزك.